يابا يلا، طب كبيركم على المايك، يعني مين؟ يعني الامبراطور الشامي مخاوي الرعب سيمو الدمشقي شخصيا، ولد الكحاب، ولهذا انتم ما تعرفون الضلع ما ينشلع. يلا تعال لك ابن القحبة الازعر القلموني، ولك انت تعرف انه اختك ما لقد، ولك لاني تكس امك وعلى عيري تتمدى، ولك اني تكس امك وانت لا تعيري لا تتحدى ابن القحبة. يلا تعال اشمط كس اختك واقلعها لبرا، يلا تعال اني تكس امك واجيب لها شره، يلا تعال اشمط كس امك وهربت من عيري وفره، يلا تعال اشمط كس امك هاي الغرة، يلا اشمط كس اختك وادحج بكسها الفوارة، تعال اشمط كس اختك وافضحها بكل القارة، يلا تعال اشمط كس امك وادحج بكسها حتى الكارة، يلا تعال لك ابن القحبة لاني تكس امك وادحج بكسها حتى الكارة، يلا تعال لك ابن القحبة ليش مو تكس اختك وادحج بكسها الكرة، يلا تعال لك ابن القحاب لاني امك وادحج بكسها حتى الذرة، يلا تعال لك ابن القحبة ليش مو تكس اختك هاي الرافعة الكنزة ام سرة، يلا تعال ليش مو تكس امك ونيجي على الصفرة ابن القحاب، يلا تعال ليش مو تكس اختك وتحجب كسها الجرة، يلا تعال ليش مو تكس اختك هاي تتشبه بالهرة، يلا تعال لك ابن القحبة ليش مو تكس اختك حتى بالبصرة، يلا تعال ليش مو تكس اختك هاي البقرة، يلا تعال لاني تكس امك هاي الكفرة، يلا تعال ليش مو تكس اختك هاي ام حمراء ابن القحاب، يلا تعال لاني تكس امك واكسر على راسها الكاميرا لك ابن المرة ها ابن القحبة.